بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم معنا في فيديو أول من دروس السنة الثانية البكالوريا العلوم التجريبية أو علوم حياة الأرض أو بعض الشعاع التقنية. أول درس غادي نبداو به إن شاء الله الرحمن الرحيم هو درس ديال لا كونتينيتي، يعني اتصال دالة عددية. غنشوفو ما معنى اتصال دالة عددية. إمتى كنقول واحد الدالة بأنها متصلة سواء في نقطة أو على مجال. ثانيا غادي نشوفو الانتربريتاسيون ديالها جيومتريك، يعني ماذا يعني الاتصال هندسيا، الاتصال دالة هندسيا. غنبداو إن شاء الله الرحمن الرحيم أولا بلا كونتينيتي أون ان بوان، يعني في نقطة. غادي نشوفو إمتى كتكون واحد الدالة عددية متصلة في واحد النقطة أون بوان، والثانية غنشوفو الحالة إمتى كتكون متصلة على اليمين وعلى الشمال، ونشوفوا الحالة إذا كانت متصلة على اليمين ومتصلة على الشمال شنو كيعطينا هادشي. أولا باش غادي نبداو إن شاء الله الرحمن الرحيم بالتعريف، يعني غنبداو بالتعريف. عندي هنا واحد التعريف ولكن راه ما كاملش حتى نستنتجو منه هنايا. الديفينيسيون يعني التعريف دالة متصلة في نقطة، soit f une fonction numérique définie sur un intervalle ouvert i. يعني هنا كيقول لي تكون f دالة عددية معرفة على مجال مفتوح، قلنا مجال مفتوح i، بحيث النقطة x صفر appartient à i، يعني تنتمي إلى المجال i. On dit que f continue en x0 si، يعني نقول بأن الدالة العددية f متصلة في النقطة x صفر سي إذا كان حنا غادي نشدوها لانتربريتاسيون جيومتريك. كنشوف عندي واحد هنا واحد لانتربريتاسيون، يعني عندي واحد المعلم، يعني معلم متعامل منظم اكس يكراك، يعني او اكس او يكراك. عندي واحد التمثيل ميدياني هنا ديال واحد الدالة، يعني كنشوف عندي واحد التمثيل ميدياني هنا ديال الدالة. أول ملاحظة اللي كنشوف بأن التمثيل المبياني ديال هاد الدالة فهو متصل، يعني متقاطع حتى فشي بلاصة، مكاينش جو تخوف أوكان تخو في هاد الخط هذا، يعني هذا هو التمثيل المبياني ديال الدالة اف. يعني إذا هنا لانتربريتاسيون جيومتريك اشنو كنقولو؟ كنقولو أن الدالة متصلة، يعني هندسيا أن التمثيل المبياني ديالها فهو متصل، يعني غير متقطع في واحد المجال أو في نقطة معينة. إذا هنا غادي نجبد واحد المسألة من نستنبطها من هنا جبريا كيفاش يمكن بأن دالة بأنها كونتينيو. دونك عندي النقطة إكس صفر هنايا و إف دو إكس صفر هما الإحداثيات، يعني لي كوردوني دو بوان إم إكس زيرو إف دو إكس زيرو. هنا غادي نرجعو باش نخرجو من هنا واحد الاستنباط اللي كنا شفناه في السنة الأولى بكالوريا، اللي هو مفهوم ديال النهاية، يعني أي تقريب ديال المفهوم، لأن المفهوم ديال النهاية كيقراوه التلاميذ ديال الأولى بكالوريا علوم رياضية، هما كيعرفوا المفهوم ديال المفهوم ديال الدالة. بالنسبة لنا حنايا في العلوم التجريبية يعني قرينا في السنة الأولى تقريبا المفهوم، كنقربوا المفهوم، أما المفهوم كمفهوم فهو سي أوتر شوز. إذا غادي نشوف إكس، المحور ديال إكس مثلا غنشوف ملي كيبدا إكس مثلا عندي هو هنا، غنشوف إذا إكس الصورة ديالو غنديرو الإسقاط، الصورة ديالو هي إف دو إكس. عندما غنقرب إكس من إكس صفر، يعني مثلا غيجي هنايا كذلك الصورة ديالو المسألة كنسقط الأفصول على المنحنى، وكنعاود نسقطو ثاني النقطة فين كيتقاطع بها كنعاود نسقطو على المحور الآلتي. دونك تعطيني كذلك إف دو إكس هنا. إذا اش كنشوف؟ ملي كان إكس هنايا قرب إكس زيرو، يعني ملي قرب حداه، يعني ملي ولا هنا كنشوف أن إف دو إكس كانت هنا ولات هنا، يعني كذلك غنعاود نقرب مرة أخرى. ها إكس قربنا الصورة ديالو في القربات،
قربت كذلك هنا عند اف اكس 0. اذا اشنو كنشوف؟ عندما يقترب اكس من اكس 0 الصوره ديال اكس فين كتقترب؟ كنشوفها كانت هنا، ملي نقرب هنا ولات هنا، ملي نقرب هنا ولات هنا. كنستنتج بان واحد المساله بان عندما يقترب اكس من اكس 0 فان اف اكس تقترب كذلك من اف اكس 0. بون f de x approche de f de x0. هذا الشيء نديرو واحد نعاود نركبو ونشوفو شنو غيعطينا، يعني على شكل نهايات. دونك شنو كنقول؟ اذا هذا الشيء غنترجمو لشكل نهايه. النهايه ديال f de x يعني نهايه الداله f de x عندما يقترب x 0. ماذا يعني هذا؟ عندما يقترب x من x 0 كما شفنا هنايا في الانتربريتاسيون، لقيت بان f de x كذلك تقترب من f de x 0. يعني ملي كتقترب لها كتقدر توصل لها ولا توصل لها، يعني راها كتساوي f de x 0. مفهوم دابا؟ اذا هاد السي اللي بقات عندي هنايا راه هي هذه، يعني هذه جبدناها انطلاقا من هذا الرسم. اذا هذا التعريف soit f une fonction numérique définie sur un intervalle ouvert de i x0 appartient à i, on dit que f continue en f0 si إذا تحقق la limite de f de x quand x tend vers x0 égale f de x0. بمعنى نهاية الدالة f de x عندما يقترب x من x0 تساوي f de x0. هو التعريف. يعني غنكتبو هنايا si la limite عندما يقترب x من x0 de f de x égale f de x0. كيفاش كنخدمو هاد المسألة هادي؟ كيفاش كنديروها في التمارين؟ تري سامبل. يقول لي بين بأن الدالة مثلا كونتيني في نقطة معينة. احنا غناخد مثلا غنجيب لي بين واحد الدالة بأنها الدالة f كونتيني en x0 كيساوي مثلا 4. طريقة سهلة، كنشد la limite ديال f de x quand x tend vers x0 اللي هي 4 وكنحسبها. كنشد كذلك الصورة ديال f de x0 اللي هي f de 4 وكنحسبها. إلا لقيت النهاية عند 4 للدالة f تساوي الصورة ديال العدد 4 للدالة f، كنقول هنا راه كونتيني، كنقول الدالة راها متصلة. إلا لقيت لا ليميت quand x tend vers 4 de f de x est différent de f de x0, c'est-à-dire de f de 4, on dit ici que la fonction est discontinue, يعني متقطعة. كيفاش كتكون متقطعة؟ غادي نعطيو واحد المثال كذلك. مثلا كيكون جاي تنتمي بين الدالة من هنا هاد x0 ولكن ما كيكملش. هاد x0 ما كيكملش، كنشوفو حتى لهنا وكيحبس وهنا كيتقطع، كيولي متقطع، يعني ما بقاش متصل خط واحد. دونك هنا كنقول بان في الداله هنا كانها غير قابله غير منقسمه بحال هكا. دونك هذا من جهه بالنسبه الاتصال ديال الداله في نقطه، يعني يمكن لكم تفهموا نتوما ديال يمكن لكم تشدوا يعني باكور بان الداله on dit que f est une fonction continue en x0, c'est-à-dire que la limite de f de x quand x tend vers x0 égale à f de x0. هذا هو التعريف. يعني سي تري سامبل، ما فيه حتى شي حاجه، فيه حتى شي كومبليكاسيون، ماشي سي فاسيل ماشي ديفيسيل. بالنسبه للانتربريتاسيون جيومتريك راه سي تري سامبل.
l'interprétation géométrique كنقول بان la fonction continue, c'est-à-dire que C de f est continue, c'est-à-dire ما فيه aucun trou, aucun تقطعات. دونك هذا هو الداله. ولكن كنطرح واحد السؤال، كانت الداله متقطعه في واحد النقطه معينه، واش يمكن لي ندرس لها الاتصال ديالها على اليمين ولا ندرس لها الاتصال ديالها على الشمال؟ هنا اون فوار اوتر شوز. مثلا نجي فاصل هذا الشيء هذا، ندوزو لا كونتينيتي ا droite اي ا gauche. يعني يمكن الا كانت هي متقطعه في واحد النقطه معينه، راه يمكن لي انني ندرس لها الاتصال ديالها على اليمين والاتصال ديالها على الشمال. دونك نشوفوا لا ديفينيسيون. ديما كنخلي لكم هاد السي هادي غادي يمكن لكم تستنتجوها نتوما من خلال الطريقه اللي درتها هنايا. عاد كنشوف الداله على اليمين ونشوفها على اليسار ونستنتج، باش كنخدمو هنا غير اكس يقترب من x 0. Donc, soit une fonction définie sur un intervalle sous la forme x0 plus alpha, tel que alpha appartient à r étoile plus، يعني ينتمي إلى المجال صفر مفتوح زائد لا نهاية. Donc, on dit que f est continu à droite en x0 si هذا السي غنجبدو من l'interprétation ديال l'énergie géométrique. Donc, حنا في لا droite. Donc, أدروات يعني إذا شفت الدالة التمثيلي ديالي ديال الدالة كاملة، ها هو التمثيلي ديالي من هنا حتى لهنا كان إكس زيرو، ولكن تقطع هنا مابقاش متصل، ولا ثاني مع الدالة ثاني من هنا التمثيلي ديالها، وبالتالي يمكن لي ندرس ليها الاتصال ديالها هنا على اليمين، ويمكن لي ندرس ليها ثاني الاتصال ديالها على الشمال. إذا نفس المسألة غادي نديرو هنا بيان سور كاين لي زيكس. دونك اولا اكس، مثلا هنا عندنا اكس، دابا غنشوف عندنا مقدار اكس من اكس صفر، ولكن هنا راه على اليمين، يعني ملي غياخذ ما يكون اكس هنايا غندير اسقاط غنلقى اف دو اكس غتكون حتى هي غتكون هنايا اف دو اكس، هنا اف دو اكس. غادي عاوتاني نقرب من اكس زيرو، شوف فين كتشوف كندير الصوره ديالو هنا هو اف اكس، يعني اش كنشوف؟ كان الصوره ديال اكس في الاول في المكان الاول ديالو كانت هي اف اكس، كانت في هذا المكان. ملي قرب كذلك اكس عند اكس زيرو ولات في هذا المكان. شنو كنلاحظ بان اف اكس غدا كتقرب كذلك من اف اكس صفر. يعني ماذا يعني هذا؟ واحد الوقت ملي غتوصل عند هنا قربنا عند اكس زيرو، راه اف اكس هي غتقرب عند اف اكس زيرو. اذا اش كنقول؟ يعني عندما يقترب اكس من اكس زيرو، ولكن فين؟ على اليمين، كنديرو بلوس في اليمين، ف اف دو اكس كذلك حتى كتقرب من اف دو اكس زيرو. اذا اش يمكن لها هادشي نعاود نقلبو ثاني سو فورم دو ليميت. غنقول بان لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس زيرو، اولا يمكن لي ندير اكس زيرو بلوس، اولا ما كتبتش هاد الكتابه هادي، x أكبر من أكبر من x صفر. f de x هي f de x زيرو. يعني اش كنلاحظ هنا راه نفس التعريف ديال لا كونتينيتي اللي شفتو في الأول، غير هو هنايا عندما يقول x إلى يمين x زيرو، يعني x بلس. نفس الشيء بالنسبة الاتصال على اليسار. إذا هنا غادي نمسح هادو باش عاوتاني نشوفو. إذا هنا على اليسار يعني غنبني هنا على هذا المجال، يعني غنشوفو شنو كنقول. نحطو بعد هنايا التعريف، يعني لا ليميت كون إكس طون فيغ إكس زيرو إكس أكبر من إكس صفر de f de x égale f de x صفر. يعني بتميم واحد التبسيط آخر نقول أن الدالة f la fonction f est continue en x0 à droite si la limite de f de x quand x tend vers x0
tel que x est strictement supérieur de x0 égale f de x0. هذا مفهوم. نفس الشيء ثاني غادي نديرو هنايا، يعني نفس الشيء عندي هنا f de x0 هاي ديال الصورة، دابا على اليسار هاي f de x0 ناخذ x هنايا مثلا غنديرو نحسب الصورة ديال x ها هي في هذا المكان مثلا غتعطيني هي هنا f de x. غادي نجي ثاني وغادي ندير x هنايا غادي نقربو x يعني يقترب x يكون الى x0 x غتعطيني الصورة هنايا غتهبط لي f de x هنايا. غادي نجي ثاني هنايا مثلا غادي ندير f de x يعني x وصلنا غتعطيني هنا f de x. يعني نفس الملاحظة أن كل ما يقترب x من x0 ف f de x تقترب من f de x0، ولكن هنا حنا على الشمال يعني على اليسار ديال x صفر. يعني أن عندما يؤول x إلى x0 موان كنرمزو ليه هنا موان يعني على اليسار، فإن f de x 0 حتى هو راه كيقرب ليا f de x0 عفوا f de x تقترب من f de x0. إذا هنا غنستنتجها عن طريق النهايات أن لا ليميت de f de x quand x tend vers x0 0 moins égale f de x0. إذا في التعريف هنا غنقول soit f une fonction définie sur un intervalle sous la forme de x0 moins alpha x0 tel que x appartient à f égale plus. On dit que f est continu à gauche en x0 si la limite de f de x quand x tend vers x0 moins, c'est-à-dire x inférieur et x0 égale f de x0. Donc هنا مفهوم. هنا غادي نديطايو كلكو شوز، ندير واحد المسألة أخرى. هنا بارفوا كيعطوني اون ليميت كيقول لي ادرس الاتصال ديالها، يعني étudier la continuité de la fonction. كنقدر نطبق هذا المفهوم هذا، يعني اما ندرسها بهاد لا ديفينيسيون الاولى الى لقيت النهايه ديال اف ديال اكس عند اكس عندما يكون ديك النقطه كيساوي زيرو غنقول اوتوماتيكمون بان راه الداله هنايا راها متصله. بارفوا كتكون عندنا بعض الوضعيات كتكون ديفيسيل انني نحسبها مباشره. اشنو خلينا ندير في هذه الحاله هذه؟ كنشد الداله وندرسها على اليمين وندرسها على الشمال ونشوف واحد النتيجه. اذا خرجت لي راه كنقول بان الداله متصله. شنو هي النتيجه؟ اذا كانت النهايه ديال الداله اف اكس عندما يؤول اكس الى اكس صفر، يعني اكس صفر هنا على اليمين تساوي نهايه الداله عند اف لإكس عندما يؤول إكس إلى إكس صفر على اليسار تساوي اف لإكس صفر. هنا كنقول بأن الدالة متصلة في إكس صفر، يعني إذا كانت النهاية على اليمين تساوي النهاية على الشمال تساوي اف لإكس صفر، يعني الصورة ديال اف لإكس الدالة اف كنقول هنا بأن الدالة راها كونتينيو في إكس صفر. يعني كاينين ثلاثه المفاهيم، ثلاثه الحوايج اللي عندنا هنايا لا رابع لهما في لا كونتينيتي. عاد نشوفوا ديال المجال بوحدو، هذاك غنخلوا حصه اخرى ديالو. اولا التعريف جينيرال نقول بان الداله اون ديك اون فونكسيون ديفيني سور ان انترفال اوفير، يعني خصها تكون متصله على مجال مفتوح، يعني والنقطه يجب ان تكون في المجال اكس في المجال اي. نقول بأن الدالة متصلة في النقطة إكس صفر إذا كان سي أشنو لي سي النهاية ديال الدالة عندما يؤول إكس إلى إكس صفر تساوي إف إكس صفر. هذا المفهوم العام.
المفهوم بعض المرات بارفوا كتكون الداله ديسكونتيني في واحد النقطه، وبالتالي عندي الحق يمكن لي ندرس لها الاتصال ديالها على اليمين وندرس لها الاتصال ديالها على اليسار. ما المعنى؟ ان تكون الداله بانها متصله في يمين العدد اكس صفر، يعني كنشوف هنا اكس، ها اكس صفر ها اليمين ديالو. اذا كانت نهايه الداله اف اكس عندما نقول اكس الى اكس صفر بحيث اكس اكبر من اكس صفر تساوي اف اكس صفر. ونقول بان الداله كذلك انها كونتينيو على مجال مفتوح اخر، يعني نفس مفتوح اكس 0 اكس موان الفا. هنا كنشوف اكس 0 هنا على اليسار. اذا كانت نهايه اف دو اكس على يسار العدد اكس صفر تساوي اف دو اكس صفر. وكنجمع النتيجه مع النتيجه. الى خرجت لي النهايه على اليسار لاف دو اكس تساوي اف دو اكس 0، والنهايه على اليمين للداله اف دو اكس كتساوي اف دو اكس 0، كنقول بان الداله متصله في النقطه اكس صفر. جي فاصل طابلو وغنشوفوا بعض التمارين التطبيقيه اللي غادي نفهموا بها. شكرا.